وجدودنا الاولى كتلقاه مزوج بثلاثة وحتى وحده ما كتبغيه وديما très content، بخير. انا نهار مشيت نتزوج قال لي بات المدام: خاصك 2 المليون في الصداق. قلت ليه: ماشي مشكل، انا دابا كنسالك مليون. ما فهم والو، قال لي: كيفاش؟ قلت ليه: بنتك تقامت عليا ب3 المليون غير ديال التعبئه و avocat fruits secs. قلت ليه: واش عرفتي بنتك اش كدير العصير؟ ما تيقني، جبت ليه الميساجات، لقى شي 450 واحد فيه غير recharge-moi s'il te plaît. لقينا recharge-moi s'il te plaît اكثر من توحشتك الحبيب ديالي. ولكن حتى نتوما البنات كتزيدوا فيه، او العصير يوميا، العصير، ما كتشربوش قهوة كحلة كدير فقر الدم. راه ملي كيجلس معاك شي ولد الناس وكطلبي ال garçon العصير، راه اول واحد كيتعصر في ديك اللحظة هو هذاك اللي جالس معاه. انا اول مرة مشيت معاها للقهوة ديت معايا 60 درهم وبدات كطلب crêpe chocolat، مع بنت ليها شوية زويونه وهذا، قالت العصير، ال glace. قلت لها: تزيدي شي حاجة نزيد في حالتي. قالت لي: واش الحبيب ديالي ما فيك اللي شرب شي حاجه؟ قلت لها: ما فيا اللي تحاشم مع الناس، اما انا راه l'essence نشربو في هذه اللحظات العصيبه.